الفلاحة والذي تحول إلى مخطط أسود. حنا كجميع المغاربة كنلاحظوا إلى ما آلت إليه الوضعية الفلاحية في بلادنا. الأبقار نستوردها، العلف ديال المواشي وديال الدواجن نستوردوه، الطماطم كأننا ماشي في دولة كنتجوها، البطاطا باقي المنتجات الغذائية كأننا كنستوردوها ما تنتجوهاش. بمعنى أن هذا السيد عزيز أخنوش منذ تولي وزارة الفلاحة من سنة 2002 هو في قطاع الفلاحة دمر لنا الوضعية الفلاحية في البلاد ديالنا. كأننا ماشي بلاد فيها أراضي فلاحية، فيها تاريخ في الميدان الفلاحي، كأننا دولة بمعنى أننا ما عندنا لا خيرات فلاحية. جهز لنا على المنتوجات ديالنا منتوجات جديدة، سياسات تصديرية. هذا السيد هذا ولا تيصدر ويدخل العملة الصعبة على حساب المملكة المغربية وعلى حساب الدراوت وعلى حساب المغاربة وعلى حساب الأمن الغذائي ديال المغاربة. وبالتالي هذا السيد أصبح مشكوك في الكفاءة ديالو ومشكوك في التوجهات ديالو، وبصراحه ما بقيناش كنثيقوا فيه. عزيز اخنوش ما بقيناش كنثيقوا فيه. فالسي عزيز اخنوش، حنا غادي نقولوا لك واش عرفتي بعدا راسك باش كنتي في البرلمان كتقرا؟ واش عارفش كتقرا ولا غير تيكتبوا لك وتجي تقرا علينا؟ اولا عندك مشاكل في اللغه، لا تجيد اللغه العربيه. انا ما عمري شفت رئيس حكومه ولا يتقن اللغه الوطنيه ديال البلاد ديالو. لغه عربيه ما عندها راس ما عندها رجلين، ما تيستطعش يكون حتى جمله. هو محتاج الى انه يتلقى دروس اللغه العربيه ومحتاج يتلقى دروس في التواصل. عاد ديك الساعه نشوفوا ان هذا السيد هذا راه بامكان ديالو على انه يقدم لنا واحد الاصلاح اللي ممكن تثيقوا فيه. والحال انه عنده مشاكل في اللغه العربيه، لا يجيد تركيب جمل. كيفاش غادي تصلح؟ معروف فاقد الشيء لا يعطيه. فهذه من بين الملاحظات اللي حنايا لاحظناها من ناحيه الشكل ديال داك الخرجه. اما من ناحيه المضمون فالسي عزيز اخنوش، هذا الاصلاح هذا منين طاح عليك؟ منين طاح عليك؟ جبتي المخطط الاخضر خربتي به القطاع الفلاحي. واش دابا خربتي القطاع ديال الفلاحه بقى لك الجامعه؟ دابا الامن الغذائي ديال المغاربه وديال المغربيات قضيتي عليه، ولينا كلشي كنستوردوه وتتاجر. ها هما دابا حنا في الاطار ديال عيد الاضحى ما عرفناش هاد الناس هادو دابا اللي منحتيهم بانهم يستوردوا القطيع ديال الاغنام كل راس عليه 500 درهم. هاد الفئه المحظوظه حنا ما عارفينهاش، عوض انك تمشي لصغار الكسابه اللي هو داك الكساب داك الفلاح الصغير الدرويش اللي يوجد القطيع ديالو باش يقدموا للمغاربه ويربح معاهم واحد طرف الخبز باش يعيش وليداتو. داك الفلاح الصغير اللي انت خاصك تدعمو، انت فسحتي المجال بطريقه غير مفهومه لواحد الفئه ان تستورد الاغنام على 500 درهم على كل راس. هاد الناس هادو تياخذوا 500 درهم على كل راس. قال لك حكا ما حكا باش الاسعار ديال الاغنام ما ترتفعش. ولكن شنو اللي تيضمن لي انها ما ترتفعش؟ حنا في اطار حريه الاسعار، قانون السوق. من غادي يعرضوا هاد الناس القطيع ديالهم جابوه من اسبانيا ولا جابوه من رومانيا ولا ما عرفت مين، هاد الشيء هذا ما عرفناش كاع مين غادي يجيبوه. 500 درهم على كل راه غيبيع بالثمن اللي بغاوش. هو غادي يحط شرطي على كل كساب، هادشي ما غاديش يقوم به. وبالتالي 500 درهم كتعطى لواحد الفئه محظوظه. ضرب مبدا تكافؤ الفرص، يعني هو جهز على الفلاحه الصغار، وضرب مبدا تكافؤ الفرص اللي هو منصوص عليه دستوريا. دابا كيفاش هذا الكساب الصغير اللي هو باع حوايجو باش يوجد داك القطيع وياكل طرف الخبز ديالو، كيفاش هو غادي يدير واحد المنتوج ديالو في واحد السعر مقبول ويقدر يبقى على قيد الحياه كفلاح كمنتج؟ حنا هاد السيد هذا واش عارف هادشي واش ما عارفش هادشي؟ راه انا ما عرفتش. راه تنشوفوا حنا ما تيقدرش دابا هو يركب جمله. والاكثر من ذلك الناس من تيحاولوا يطرحوا عليه الاسئله في البرلمان تيقول لهم حنا ماشي في 10 سنين ما كناش، هذه ماشي 10 سنين حنا ما كناش كنديروا، حنا ماشي 10 سنين ديال الحلقه. ايوا سي اخنوش انت راه كنتي من 2002 راه فتي 10 سنين 17 سنه دابا وانت في الفلاحه. واش انت كنتي كدير الحلقه اذا كانوا ما تيديروا الحلقه؟ انت اذا كنتي كدير الحلقه
اذا تنشوفوا هنا واحد الضحك على الدقون، كانه عاد جا اليوم وعاد تولى المسؤوليه اليوم وتيحاول ينسب بعض شي امور للحكومات السابقه، تناسى الوعود اللي كان تيقدم وتناسى الشعار ديال محاربه الفساد. حنا كنشوفوا دابا المال العام كيتمنح دابا لهاد الناس هادو اللي غيستافدوا من هاد القطيع ديال الاغنام اللي غادي يدخلوه 500 درهم على كل راس، هذا مال عام واخنوش عليه ان يحاسب. دابا ما تيتحاسبش على المحروقات 17 مليار ديال الدرهم، دابا راه وصلت واقيلا 50 مليار ديال الدرهم ما تيتحاسبش عليها. ها دابا 500 درهم على كل راس، حنا خصنا قبل ما نعيدوه نتحاسبوا مع عزيز اخنوش على هذا المال العام، لانه ماشي فلوسه، هذا فلوس الدوله المغربيه والخزينه العامه للمملكه ودافع الضرائب. كيفاش كتعطي الجهه دون الجهه؟ كيفاش كتضرب الفلاح الصغير وتربح واحد الفئه ديال المحظوظين اللي هي الستوردات؟ كما دخلتي الجاموس، كانت واحد الفئه محظوظه دخلت الجاموس، يعني كتعطي المعلومه بصفه اوليه لهاد الناس هادو، كما كتعطي المعلومه وواحد الفئه كتستافد. علاش الباقي ديال المغاربه ما تشاركوهمش حتى هما في تكافؤ الفرص وتعرضوا عليهم المشاريع اللي غادي تقوموا بها؟ ولا كان شي دعم ولا كان شي مسائل خاصها تعطى بالمساواه وما نغلبوش فريق على فريق. فدابا انتقلنا من المحروقات ولات المتاجره في الاغنام، انتقلتي دابا عاود في اطار الاغنام، ها انت حاولت في الاصلاح الجامعي رصدتي مبالغ كبيره، في حين ان بعض البرلمانيين قالوا لك اودي راه هادشي هذا راه عطاوك وسلموك واحد الكتيب من 48 صفحه ما تيحتاج لا اموال طائله لهم يحزنوا. هي فعلا خاصنا اصلاح جامعي، ولكن ماشي بداك المنظور الغريب، ماشي بداك انت سيدي لا كانت رجليك ماشي في الارض، حنا راه ولاد الجامعه المغربيه ونفتخروا. واكثر من ذلك توهين الجامعه المغربيه خرجت رجالات الدوله. واش هادشي انت عارفو ولا ما عارفوش؟ الا كنتي عارفو وتدير راسك ما عارفوش راه مشكل، الا ما كنتيش ما عارفوش راه مشكلتين. تسيء الى خريجي كليه الحقوق وتتقول اللي ما حالفوش الزهر واللي ما عندوش واحد المجموعه د النقاط هو اللي تيمشي لكليه الحقوق. واسي عزيز اخنوش، واش انت عارف راسك اش كتقول؟ وراه جلاله الملك راه مخرج من كليه الحقوق. واش دابا جلاله الملك ما حالفوش الزهر وما عندوش النقاط مشى لكليه الحقوق؟ واش هاد بيل كلينتون واوباما في امريكا ما حالفهمش الزهر وما عندوش النقاط ومشاو لكليه الحقوق؟ واش هاد المدير العام للامن الوطني اللي تا هو خريج كليه الحقوق ما حالفوش الزهر وما عندوش الحقوق ما عندوش النقاط ومشى لكليه الحقوق؟ انا تنشوفك بانك وليتي كتخبط خبط عشواء وتتسئل الجامعه المغربيه ورجالاتها. الرجله هي انك ضعف المرتبات ديال الاساتذه الجامعيين وتكثر من المركبات الجامعيه وتحسن الوضعيه ديال الطلبه وتمنح المنح للطلبه العالم القروي وتدعم ولاد الشعب ولاد الجبل ولاد الاسره المغربيه، ماشي اللي عندهم الجنسيات بحال اللي تعمل انت في الحكومه ديالك. الوزير طوطو اخناش الصغير المحظوظ وزير مدلل الحكومه الذي ولد وفي فمه ملعقه من ذهب وتترصدوا له 50 مليار من المال العام. هذا باش تصلح الجامعه، فلوس لا تعطيو الطوطو ديالكم غتمشي تعطيوها للاساتذه الجامعيين الدكاتره البحث العلمي. هذا هو الاصلاح. غادي نرصدوا ميزانيات بدون العبث، احنا نفتحوا قنطره من هنا، احنا يا باش ما يخرجش في الحيط نحلوا له الباب. دابا تنقولوا انت سي عزيز اخنوش خاصك تفتح الباب راسك وتخرج من الميدان السياسي، لانك تبتي على انك انسان عديم الكفاءه لا فيما يخص المخطط ديالك الفاشل ديال المغرب الاخضر. وحنا باقيين تنجنيو التبعات ديالو، نستوردوا الاغنام من الخارج، نستوردوا الدواجن، نستوردوا الاعلاف. شنو كنتي كدير؟ 17 مليار ديال الدرهم دابا ولا شي 50 مليار ديال الدرهم بشهاده وهبي اللي معك في الحكومه وشهد شاهد من اهلها. هذا اللي كان تيهضر في الامس، وهبي كان تيهضر في الامس على انك تتكدس الثروه من خلال المحروقات، دخلتي معاه في الحكومه وجمعتيو داك الشيء فيما بينكم، وليتيو يعني الامور تدوزوا اللي بغيتيو من خلال الاغلبيه ديالكم تتمثلكم الاغلبيه المريحه.
ما بقاتش محاسبه، البرلمان ميت، الاحزاب ما بقاتش عندها قوه باعتبار انها ما عندهاش تمثيليه قويه ممكن تعرض للقوانين ديالكم. وبالتالي حنا كنشوفوا انه ان الاوان الى انه يجب وضع حد العزيز اخنوش كرئيس للحكومه، وايضا حل هاد الحكومه هذه بكافه مكوناتها، لان ماشي الخلل عندنا غير في رئاسه الحكومه على مستوى عزيز اخنوش، وانما في باقي التشكيله الوزاريه. احنا كنشوفوا الوزير طوطو، احنا كنشوفوا واحد السيد عاود، احنا دابا البلاد تتعاني من البطاله. شنو هي منجزات واحد الوزير شبح يونس السكوري ووزير التشغيل؟ شنو هي المنجزات ديالو؟ ها هو عنده برنامج ديال الاوراش 250 الف فرصه شغل، شنو نزل منها هذا الوزير المظلي اللي لا ماضي حقوقي ولا ماضي نضالي له منذ التحق بداك الهيئه السياسيه اللي هو فيها، التحق امين عام جهوي من خلال تعيين لائحه الشباب، البرلمان، ها هو اليوم وزير. منجزاته داخل الهيئه اللي تيمثلها هو انه الناس هربات من ذاك الحزب، هربات. هادو الناس ماشي كفاءات، هادو الناس كيديو العزوف. انت ملي كتشوف رشيد طالبي العالمي يفتتح البرلمان بمقتضى النصوص الدستوريه، المغربي تيفقد الامل وتيفقد الثقه في المؤسسه البرلمانيه. رشيد طالبي العالمي قبل ما تفتتح الجلسه البرلمانيه عليك ان تؤدي الضرائب ديالك، خاصك تخلص الضرائب ديالك وتسول الوضعيه الضريبيه ديالك وتعاون البلاد، ماشي غير جالس كتحلب من 2002 عباد الله. ورشيد الطالبي العالمي دابا نشوفوا المأساة اللي حنا تحولنا ليها. عزيز اخنوش رئيس للحكومه من حزب التجمع الوطني للاحرار كرئيس للسلطه التنفيذيه الحكومه، ومن فوقه شكون اللي تيفتتح الجلسه البرلمانيه؟ رشيد طالبي العالمي، هو الاخر منذ سنه 2002 وهو يتنقل من منصب الى اخر، من وزاره التجاره الى الوزاره المنتدبه لدى الوزير الاول، الى وزير الشباب والرياضه، الى مجلس النواب منذ 2002. ورشيد طالبي العالمي هو متخذ المملكه المغربيه كبقره حلوب تيحلب. وهاد الناس هادو شنو قدموا للمغرب؟ شنو قدموا المغرب؟ المخطط المغرب الاسود، ها هما دابا غيخربوا الجامعه. حتى حد ما تيهضر، رؤساء الجامعات ما تمش الاشراك ديالهم، الفعاليات الجامعيه ما تمش الاشراك ديالها. جا تيقرا لنا مهنانا ما مهنانا، مصطلح عجيب من اختراع ديال عزيز اخنوش اللي كتبوه له. هاد السيد هذا من بعد ما دمر القطاع ديال الفلاحه جا الوقت على انه بغى يدمر لنا الميدان ديال التعليم الجامعي. وشكون اللي غادي يدي الثمن ديال هادشي هذا؟ كما ادينا حنا اليوم. حنا دابا حاليا ما عندناش الامن الغذائي بسبب عزيز اخنوش. حنا عاوتاني غادي نجنيو على المستقبل ديال الطلبه وديال البحث العلمي من خلال هذا الشيء دابا، هاد الاختراعات الغريبه، هاد الابتكارات اللي تيجيبها لنا عزيز اخنوش والحكومه ديالو. هاد الناس هادو حنا تنشوفوهم فاقدين للبوصله، وحنا من الواجب اننا ندويو ونتكلموا وننبهوا ونقولوا لهم راكم تتقودوا البلاد الى الهاويه. الا كنت يا عزيز اخنوش كتقول بان الطالب ما خاصوش يخرج في الحيط، راك انت خرجتينا في الحيط. الا كنتي قلتي من خلال الجلسه البرلمانيه على ان الطالب خاصنا نفتحوا له الباب ما يخرجش في الحيط، راه انت دابا انت اللي خاصك تفتح الباب بنفسك وتخرج، لانك ما لقيتش ما تتقدمش. هذا الاصلاح الجامعي دارته حكومه التناوب اللي كانت يرأسها السي عبد الرحمن اليوسفي الله يرحمه. واش انت عزيز اخنوش لك من الكفاءه ديال حكومه عبد الرحمن اليوسفي؟ واش الحكومه ديالك تتقارنها بحكومه ديال التناوب اللي ضمت خيرة رجال هذا الوطن؟ الناس بالماضي السياسي ديالهم، بالماضي الحقوقي. انت اش عندك الوزير طوطو اخنوش الصغير بقدره قادر تيتحول لنا لصانع السيارات من مالنا حنا، فلوسنا حنا. دابا عزيز اخنوش يقدس الثروه من مالنا حنا المغاربه. اللي تيقول فلوس، منين جاك الفلوس؟ منين جاك عزيز اخنوش الفلوس؟ منين جات كتلف؟ هادو فلوس المغاربه وخاصك تردهم. راه قالوها لك الناس، خاصك ترد الفلوس، انت وحفيظ العالمي شركه التامينات خاصكم تردوا الفلوس للبلاد. وكفى تكديسا للثروه على حساب الوطن، وكفى لعبا بمصلحه البلاد. ما يمكنناش حنا نبقاو نشوفوكم قايديننا للهاويه وحنا نبقاو تنتفرجوا فيكم ساكتين. حفيظ العالمي يدي الفلوس، اخنوش يدي الفلوس، ها اخنوش الصغير وزير طوطو
صناعة السيارات، هايون السكوري هو الآخر بقدرة قاضي أصبح من أصحاب الثروات. هذه الحكومة هذه حكومة ديال صناعة الثروة والمجد الشخصي على حساب